السلام عليكم حبايبي ومتابعيني الكرام. النهارده هقدم لكم وجبه بيتزا بدقيق جوز الهند. وجبه جميله وهاديه ومش هتاخد مننا وقت كتير. هنحتاج بس كوبايتين جبنه موتزاريلا، ونهتم جدا ان نوع الجبنه يكون من اصل حيواني، وده مهم قوي عشان نحافظ على ان اكلنا يكون صحي ومفيش فيه اي حاجه غلط. الحاجة التانية محتاجين كوباية واحدة من دقيق جوز الهند، وطبعا في رابط هيظهر لك دلوقتي بيوضح لك ازاي نعمل دقيق جوز الهند، وده سهل قوي يعني مش هياخد منك 10 دقايق في تجهيز الدقيق ده. هنحتاج بيضة كاملة، طبعا بيض احمر ابيض مش هيفرق، المهم يكون بيض انت واثق من مصدره. الحاجة التانية انا بستخدم نوع من انواع الملح اللي هو دكتور سولت، ممكن لو عندك ملح بحري او هيمالايا مش هتفرق خالص. ده المكونين الرئيسيين اللي بنحشي بيها البيتزا. عندي معجون الطماطم الصلصة، ودي برضو جهزناها في فيديو قبل كده، ويكون نوع من اللحم المفروم اللي انت ضامن انه يكون نوع جيد ومن اصل كويس او من مزرعة. انت عارف الراجل اللي بيأكل عضوي، فبالتالي نوعية اللحوم اللي بنختارها تكون جيدة. اي نوع من انواع الاجبان المطبوخه دي اللي هنحسن بيها الشكل او هنرشها على وش البيتزا في الاخر، فده للتجميل وبيدي قوام وسماكه اكبر. طبعا مهم قوي ان احنا نعصج اللحمه او ان احنا نسويها، فمش هنضيف عليها اضافات كتير اكتر من ان احنا نضيف شويه ملح مع فلفل اسود عشان نحافظ على قيمه اللحم المفروم، وبرضو ندي طعم طبيعي ما يبقاش عليه اضافات كتير قوي. هنتأكد ان اللحمة خلاص مستوية وجاهزة. نبدأ بعد كده ننشف المية اللي موجودة في صلصة الطماطم. طبعا صلصة الطماطم واللحم بنستخدمهم في أول طبقة موجودة في البيتزا. تعالوا نشوف دلوقتي بعد ما استوت اللحمة خلاص هنستخدم برضو صلصة الطماطم في نفس الحلة اللي احنا جهزنا فيها اللحم، ونبدأ ننشف المية اللي فيها. طبعا نراعي ان انواع الحلل اللي بنستخدمها او القدور اللي بنستخدمها تيفال او نوع سيراميك كويس عشان صحة ابنائنا وصحتنا واحنا بناكل، ما ناكلش اكل صحي ونكون مجهزينه في حاجة غلط. دلوقتي هنبدأ نجهز عجينة البيتزا بطريقة بسيطة قوي. هنحط كوبايتين جبنة الموتزاريلا وندخلها الفرن او الميكروويف وتبقى سايحة بالشكل ده. طبعا مجرد ما تسيح الجبنه الموتزاريلا، ودي اللي هتعمل لي قوام للعجين. شوف قوامها عامل ازاي، كريمي كده او هي خلاص يعني. فاضيف عليها كوبايه دقيق جوز الهند ونبدا نخلطهم مع بعض واحده واحده لغايه ما يندمجوا كويس. طبعا انا بادئ في الاول ان انا يعني اخلطهم مع بعض بمعلقه خشب لان الموتزاريلا سخنه جدا دلوقتي. بفضل بعد كده ان انا اعمل كل العجين بتاعي باليد عشان قوام وملمس العجينة أحس بيه، هل هو خلاص محتاج يزود شوية دقيق ولا لا. فهنشوف مع بعض دلوقتي شكل قوام العجينة يبقى عامل ازاي. طبعا العجينة دي صحية جدا، ما بترفعش الانسولين، ما بتأثرش في سكر الدم. بالتالي الناس اللي عندهم أمراض مزمنة أو سكر أو عنده أي مشاكل في الهرمونات أو أي حاجة، ده هيساعده جدا إنه ياكل أكل صحي. شوف قوامنا دلوقتي بدأ ندمجه مع بعض، فالموتزاريلا بتاكل كل المحتوى بتاع دقيق جوز الهند. شوف القوام بدأ يبقى قوام عجيني شوية لغاية ما اخد كل الدقيق مع الجبنة مع بعض. ابدأ اضيف عليهم بعد كده البيضة. طبعا البيضة هتفكك شوية العجينة، فهنبدأ نستمر برضو في العجن بعد اضافة البيضة عشان نوصل لقوام كويس ونشوف شكل العجينة عامل ازاي في الاخر. تقريبا كده قوامها يعني ايه اتماسك مع بعض. اضيف عليها بقى البيضة، بيضة كاملة طبعا، البياض بالصفار، وابدأ اخلطهم كويس مع بعض تاني. هنلاحظ ان اضافة البيضة فككت شوية العجينة، فبالتالي هحتاج ان انا ازود شوية دقيق، شوية حاجة بسيطة. شايف القوام بدأ يفك ازاي؟ ازود شوية دقيق عشان ادي قوام للدقيق اكتر يعني، بس بحرص ما نزودش كمية كبيرة فالعجينة تنشف.
شايفين؟ ابدأ اعجنها تاني. خلاص دلوقتي خلاص كونا العجينة، اكورها زي الكورة كده عشان هبدأ احطها في نص الصينية بتاعت التيفال او صينية البيتزا. هجرب النهاردة في صينية بيتزا. تعالوا نجهز صينية البيتزا ونحط العجينة اللي احنا عملناها الجميلة دي في وسط الصينية. طبعا الصينية مش بدهنها حاجة، مجرد ان انا احط العجينة في النص وابدأ اوزعها على طول. طبعا التوزيع يكون بالتساوي، وده بحسه لما اكون بضغط بايدي فلاقي مفيش حتة اعلى من حتة، وده مهم قوي عشان احافظ على ان العجينة ما تتحرقش من الاماكن اللي هي الضعيفة. ابدأ اوزع من النص لغاية ما اوصل للاطراف، وراي ان ما يكونش فيه اطراف عالية فانزلها بايدي وابدأ استمر في التوزيع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. افردها تبقى كلها متساوية، مفيش حتة اعلى من حتة. تقريبا خلاص كده انا خلصت وجاهز على ان انا هدخلها الفرن. بس قبل ما ادخلها الفرن في تريكة صغيرة كده عشان احافظ على ان ده ما يبقاش زي العيش ما قابب كده، فبعمل تخريم بالشوكة دي، فاحافظ على ان العجينة تفضل بنفس المستوى بتاعها، ما تقبش من مكان او تعلى زي رغيف العيش. طبعا ممكن استخدم العجينه دي بس او المنظر اللي انتم شايفينه بعد ما ادخله الفرن زي السناكس للاطفال، او احط عليه طعمه حلوه. هندخلها الفرن 10 15 دقيقه ودرجه حراره متوسطه، هيطلع بالشكل ده. ابدا افرد عليها اول طبقه اللي هي معجون الطماطم اللي انا جففت منه الميه. طبعا هتبقى لير خفيفه جدا، طبقه رفيعه قوي من المعجون ده، مش طبقه سميكه. وزي ما قلت لكم عشان التنشيف بتاع الطماطم ده مهم جدا عشان العجينة نفسها ما تتبلش يعني، فبالتالي هنبوظ العجينة. نبدأ نفرد كده وطبقة قليلة جدا، ما نعملش طبقات سميكة منه. لما نخلص هنبدأ نحط أول طبقة، ودي المهمة قوي، اللي هي طبقة الجبنة. هنحط طبقة جبنة موتزاريلا على برمجان على قشقوان على أي حاجة آخرها آن، يعني اي نوع جبنه من اصل حيواني ونكون بنحبها، لان انا عامل النهارده الفقره دي عن الناس اللي بتحب الجبنه. طبعا ممكن بدل ما تحط لحمه، لو عايز تحط فراخ، عايز تحط تونه، كل ده متاح. المهم يبقى في شكله الصحيح، وان هو يبقى طبقات زي ما احنا عاملينه كده. طبعا هحط طبقه تانية من اللحم دلوقتي اللي هي هتبقى في النص ما بين طبقه الجبنه دي وفي طبقه جبنه فوقها. الجبنه طبعا زي ما قلت لكم اي انواع انتم بتحبوها، واللحمه تبقى طبقه واحده في النص، ونحاول نكبر الطبقه التانية من الجبنه عشان دي اللي هتدي لي سمك للبيتزا بتاعتنا. احاول ان انا اوزع كويس والاطراف اقل شويه من القلب يعني، وابدا احط الطبقه بتاعتي من الجبنه وكل الانواع المتوفره عندي. طالما من اصل حيواني كل وانت مطمن. هي شكل البيتزا حلو كده. هنبدأ ندخلها بعد كده الفرن لمدة 10 دقايق بس، مش اكتر، عشان المكونات تتماسك مع بعض. يعني اضيف اي نوع جبنة انا بحبه، مش عايز اكتر قوي، اخليها كميات كبيرة، كفاية قوي لحد كده يعني. كميات بزيادة ممكن تزيد قوي فيدي سماكة مش محتاجها. دلوقتي لمدة 10 دقايق في الفرن، ونقدمها سخنة. الله، ريحتها تحفة. لازم طبعا عرف البيتزا معروف ان بتقطع مثلثات، فهنقطعها مثلثات ونقدمها سخنة، ويكون معها اي مشروب حلو من مشروبات الكيتو او المشروبات الصحية. طبعا موجود في رابط هيظهر لكم دلوقتي ازاي نعمل مشروب كيتو، فبرضه نستمتع. وممكن ناخد معاه مخلل مثلا او زيتون او اي حاجة، فتبقى وجبة متكاملة وجميلة ومشبعة جدا. الاكل الصحي افضل كتير، الحياة الصحية دايما. ناس كتير تقول لك الاكل الصحي غالي، بس الصحة غالية قوي، عشان بعد كده ما نكونش محتاجين ان احنا ندور على الدواء او ندور على حاجة هندفع مقابلها غالي قوي قوي من صحتنا. تعالوا نقدمها في طبق ونشوف شكلها ايه بعد ما اتجهزت. طبعا انتوا عارفين المحتوى بياخد وقت ومجهود كبير جدا، عشان كده بستسمحك وانت بتتفرج دلوقتي ما تنساش تعمل لايك واعمل اشتراك عشان القناة دي بتكبر بوجودك معايا. طبعا مهم جدا
دعمكم وتبعتوا لي كومنتات عشان اقدر كل فترة من تعليقاتكم اعمل حلقات جديدة انتوا حابينها. اشوفكم على خير، باي باي.